السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو عندك الشريف؟ عندي 20 درهم في جيبي. لا، فهمتيني غلط. قلت لك علاش جيتي عندنا في الشركة؟ جيت بغيت نقدم راسي باش نخدم معاكم في الشركة. وشكون اللي قال لك احنا خاصنا خدامة؟ كنت دايز ولقيت واحد اعلان مكتوب قدام الباب، مطلوب العمال. خاصك توجد شي وثائق هما الاولين بعدا، عاد يمكن لك تقدم طلب باش تخدم. بحال هاد الوثائق سعادة المدير؟ غادي توجد نسخة من عقد الجواز ديالك. انا راه باغي نخدم ونلقى خدمة بعدا، عاد باغي باش نتزوج، وغنجيب ليك ديك الساعة الكاغد اصلي. ماشي مشكل، غادي تجيب نسخة أصلية من عقد ازدياد وغادي تجيب شهادة السكنة. شهادة السكنة ما يمكنش ليا نجيبها ليك. وعلاش؟ حيت مول الكرا اللي كاري عنده ما بغاش يعطيني شهادة السكنة. غادي تصور فوتوكوبي وغتجيب ليا التصويره ديال الفوتوكوبي ديالك. مع الأسف ما عنديش البطاقة الوطنية. واش باقي شي حد ما عندوش بطاقة وطنية في هذا الوقت؟ راه السيد اللي كاري عنده ما بغاش يعطيني شهادة السكنة ولا ورقة الضوء ولا ورقة الماء. انا غادي نتساعد معاك وغادي تجيب معاك ثلاثة تصاور. شمسية ولا قمرية؟ شمسية، وتكون كل صورة مختلفة على أخرى. وعلاش؟ صورة وحدة تكون متكي فيها على الحيط ديال الدرب باش نعرفك راك ما خدامش، وصورة وانت جالس في القهوة من الصباح حتى العشية مرفوقة مع صورة سيلفي مع ال garçon اللي خدام في القهوة لتثبيت مصداقية البطالة ديالك، وشهادة الحياة باش نتأكدوا منك باللي انت راك باقي حي. كون كنت انا حي ما غنجيش نقلب عندك على خدمة، كوراني خدام شحال هذا. مهم انا راه ساعد معاك بزاف وما كاينش شي حد في هاد الادارة اللي غادي يساعد معاك كيفي انا. ودابا غادي تمشي غادي دير الشهادة ديال حسن السيرة. واش حسن السيرة ولا حسن الحظ؟ حيت خدمة هاد الايام كتجي غير بالمعرفة ولا بالرشوة. مع الاسف الشريف مباراة انتهت، ولكن فتحنا مباراة اخرى بنفس الشروط، غير هي زدنا عليها تعديل واحد، هو صورة سيلفي مع هتلر ملي كان باقي صغير. انا كنقلب على خدمة 30 عام، ودابا خاصني نقلب على العقل اللي ضيعته في ديك 30 عام. ساعتك سالات الشريف. عارة اللي من بعدو.